احمد انت رايح فين؟ يا احمد يا احمد، انت بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. انت بتعمل ايه؟ ده عشان غلاوي الاسعار صح؟ ده كده ده اثر اه. لسه دافع فلوس ما حدش كلمني. ايوه ايوه لسه دافع فلوس فعلا. خلاص. هو عايز ايس كريم مش آيس بتقول ايه؟ كريم. هو عايز ايس كريم من هنا، نمشي الناحيه الثانيه عشان مفيش ايس كريم. يلا. اه. ايس كريم مش ايس كريم، ايه ايس كريم؟ لا اعمله في البيت. انت عايز ايه بقى انت كمان؟ هنعمله في البيت يلا. اه لا خلي بالكوا لسه دافع فلوس الراجل سيبوه في حاله. بس الحركات دي كانت اثر الغلو صح؟ اثر الاسعار اه. اه لا حول ولا قوة الا بالله معلش. طب انا مالي تطلبوا مني ليه؟ روح اطلب